نظن راح يكون كذلك عندي راه في ثوب الادوار الاولى، يعني فريق المصري قلت لك عودنا. تضع من المنتخبات اللي تقدر تفوز بهذه الدوره. Bon، من المجموعة الثانيه، نقول المجموعة الثانيه. كاين مجموعة اولى اللي راهم مرشحين، راهم مبينين كما يقولوا، هو الفريق تاعنا الجزائري بطبيعة الحال، الفريق السنغالي، فريق الكاميرون بلد المضيف، وكذلك فريق مالي. انا هادو اللي راهم اللي نقدر نقول بلي c'est le dernier carré تاع la phase finale.